اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. كي دايرين البنات؟ كتعاودوا اموركم هانيه؟ اليوم غنوجد معكم واحد الكيك ديال الطبقات اللي ساهل وتوجديه بداك الشيء اللي عندك في الدار، من اسهل ما يكون، وقيلا ما تفوتيش فيه حتى 20 درهم غتوجدي هاد الكيكه وتحطيها لوليداتك ولزمانك اختي ومالين الدار وختي، ولا جاك شي ضيف على غفله. المهم ما ديش شي على هضرتي، هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. المهم البنات عندي فيها هنايا جوج ديال البيضات، نص كاس ديال سنيده. شوفوا البنات، من الاحسن تبقاو تاخذوا ديك سنيده الرطبه ماشي الحرشه، ديك ديال الباكيه ومد العبار كتكون حالتها ويامها مبهدله. المهم البنات تنضرب هنايا داك البيض مزيان، ما فياش اختي اللي يضرب بال batteur. بنات الا عندكم ال batteur قدامكم خدموا به، انا ما فياش اللي يجبدو. المهم هادشي اللي عطا الله، اختكم راه معيكيزه، كون ما كانش العكز كون راه كتلقاوني كل نهار حتى لكم فيديو، ولكن راه العكز اللي داير ليا هاد الحاله. المهم ما علينا. المهم البنات هنايا راكم شفتوا كيضرب داك البيض مزيان مع سنيده مزيان مزيان مزيان. غنزيد عليه نص كاس ديال الزيت، ها هو حتى هو غادي نضربو مزيان. غنزيد معاهم واحد نص كاس ديال العصير ديال الليمون، عصير ديال البرتقال البنات غادي نزيدو. غنزيد واحد ال sachet ديال ال vanille. المهم البنات عرفتي راه هاد الكيك راه تيجي واو واعر البنات، وحق الله حتى واعر. راه هادشي كامل تيكون في الدار من غير داك الليمون، واخا دابا راه الليمون موجود. صراحة انا تنشري داك شريت انا صراحة القرعة ديال العصير ديال الليمون هي اللي خديت، قضيت بها والله الا هي باش درت الكريمه، هي باش خلطت الكيكه، هي باش سقيت، المهم قضيت بها. المهم البنات هنا عندنا سكر ديال ال vanille، كاين لا روتين اليوم لا والو البنات، راه غندير هاد الكيكه هادي صافي وغتسدوا الفيديو. صافي درت انا واحد ال vanille، صافي حركتهم. غادي نزيد هنايا الدقيق على حساب الخليط، حيت البيض مرة يكون كبير مرة يكون صغير، ما يمكنش ليا نعطيكم العبارات. انايا انا تندير العبار ديالي كنكتب 8 تنلقاها تكتبت، صافي تنعرف بان الكيك ديالي مزيان موجود. صافي غادي نزيد هنايا واحد الخماره ونص واقيلا اللي درت، ولا ما درت واقيلا غير وحده، درت غير وحده، درت غير خمارة وحده. صافي اختي غربلت كلشي. انا ضروري نغربل الطحين، واخا يكون مغربل ضروري نعاودو في التغربيل، ضروري كنعاودو باش هكا تيجي حتى الكيك ديالنا مفوه. غنخلط الكمية الاولى ونزيد الكمية الثانية. صافي البنات غندهن ال moule، انا درت في ال moule ديال الزاج هو اللي كندير فيه صراحة. دهنت ال moule ديال الزاج ديالي غير بزبيده. صافي دخلت الكيك ديالي للفران دغيا دغيا تيطيب، même pas واحد 10 ديال الدقائق صافي كيطيب. انا راه جاتني جهة مايلة وجهه مقاده، وقيلا وحش حيت عواجت ليا في الفران، ما عرفتش. المهم ما عرفتش الصراحة، حيت انا ماشي كنجي وكنحط ال moule نيشان، كندير المقله الثقيلة عاد تنحطها فوق منه باش كطيب الكيكه على خاطرها. وقيلا واش ملي سديت الفران تحركت الكيكه، تحرك ال moule على البلاصة وبقى عوج. المهم ما انتبهتش ليه. المهم ما علينا اختي، المهم جات رائعة ما نقولش لكم، جات لذيذة. صافي اختي هنا راه ال moule انا دهنتو غير بالزبده، راه ما درت لا دقيق لا حتى شي حاجة. صافي دخلتها اختي للفران، ملي طابت خرجتها وهي سخونة، سقيتها بالليمون تقريبا واحد نص كاس كبير ديال الليمون اللي باش سقيتها. صافي اختي خليتها تا بردت. la crème pâtissière البنات راه كلشي كيعرف يصايبها بلا ما ديروا ديك ديال البيض وهذه، انا تناخذ الجاهزة كتجيني ساهله اختي و كطيح عليا رخيصة. كناخذ ديك الباكيه واش دير وقيله واش 8 دراهم واش 10 دراهم، والله البنات ما عقلت. خديت منها جوج معالق كبار ديال la crème pâtissière مع جوج معالق ديال سنيده مع نص لتر ديال الحليب، حركتهم في البارد هو الاول، عاد دخلتهم عاد حطيتهم فوق البوطه حتى غلاو. صافي. وملي بانت لي الكيك بردات خويتها من فوق منهم، خليتها حتى هي تبردت ودزت للطبقة الثالثة. الطبقة الثالثة شنو كندير فيها البنات؟ كاس ونص ديال الليمون، يعني كنهضر على كاس كبير، كاس ونص كبير ديال الليمون لان عندي ال moule كبير. درت معاه جوج flan العادي داك ديال درهم ديال الشينوا، ما بقاش واقيلا كيتباع في الحانوت قليل، تناخذو من المرجان. انا اغلبية كناخذو من المرجان، ماشي كناخذ داك اللي فيه اللي مصوره فيه ديك البنت، لا كناخذ ديال الشينوا. عرفتي هو اللي تيصرع ال flan صراحة، هو اللي تيجيب داك المذاق يا سلام. وزدت معاه جوج معالق كبار ديال سنيده حتى هو خليته تيغلى، وملي بردات ليا ديك la crème pâtissière زدتو حتى هو من الفوق. عرفتوا البنات راه ما نقولكمش على واحد لذيذة ساهله ولذيذه، راه قلت لك ما كتقامش عليك حتى ب 20 درهم. قسما بالله البنات ل 20 درهم ما كتوصلوهاش فيها، وكتجي ساهله ولذيذه وزوينه وكتفرحي بها وليداتك وزمانك اختي وانتيا واحد الكويس ديال العصير ولا كويس الحليب. ها انتم البنات شتو قلت لكم راه جات عوجه، ما عرفتش اختي التصوير علاش جاني هنا قريب بزاف، ما عرفتش علاش. ها انتم شتي جاتني هنايا دايرة هنا طالعه وملي هابطة. المهم اختي ماشي مشكل، كاينين شي ضياف، كاينين غير حنايا، درتها غير لوليداتي ولميمتي والزبالي صافي. هادشي علاش درتها صافي، خليتها هنايا حتى خدات درجه الحرارة وعاد دخلتها للثلاجه بما وجدت العصير ديال الليمون. ايوا اختي هادشي اللي كاين، خليكم تسلطوا ليا المذاق ديالها، راه ما نقولش لكم البنات، تبعوا المراحل والمقادير البنات، راه ما تقوليش لا غادي نزيد ولا نقص ولا لا، راه زيد الماء زيد الدقيق، راه تزيدي غير نص كاس ديال الحليب انت خسرتي الكريمة، راه تزيدي غير flan مع تزيدي غير flan واحد مع داك العصير، ها انت غتخسريها، غادي يجي داكشي معجن. نقصتي flan غادي يجي داكشي مبيه، راه الا ما مشيتيش بالمقادير مضبوطة راه والله البنات ما كتصدق لكم الوصفة. راه هادشي كانت قالت لنا ملي كنت نقرا في المدرسة ديال الطبخ، كانت قالتها لينا ديك الساعة الشيف، ما يمكنش شتي الطياب ما فيهش لا زيدي ولا نقصي، خصوصا في الحلوى ما فيهش لا حكا نزيد معلقه ونقص معلقه ولا نزيد كاس ونقص كاس، لا خاص المقادير تمشي مضبوطة. ملي صافي يديك تطوع في الحلوى راه كتولي تخدمي بلا عبار، ولكن راه عبارك في عينيك، عبارك تيكون في عينيك وتيجي داكشي سبحان الله مقاد مقاد، تيجي عبار 120 سنتيمتر كتكوني عارفه شنو هي، واش كاس واش ربع كاس 200 كتعرفيها شحال جات. المهم البنات داكشي تفوق تفوق. صافي هنا البنات صافي بردات ليا اختي الكريمة ديالي، برد ليا اختي هنايا داك الليمون ديالي، خليته خدا واحد شوية ديال البرودة، غير شوية ماشي بزاف. المهم انا هيا سقيت هنايا، والله البنات لا عرفتي غير جربوها، والله المرة الجاية ان شاء الله غندير معكم ديال الشوكولا، فايته دايرة معكم ولكن غنعاودها معكم. عرفتي تتجي كتحمق، مقادير بسيطة وكنفرحوا بها راسنا ونفرحوا بها وليداتنا ونفرحوا بها الطبيله ديال ال goûter ديالنا، تيجي داكشي لذيذ وزوينه البنات والله. غير شوية الزعامه، غير زعموا واحد شوية، عرفتي الكيك جار هشيش فحال كتاكلي في جينواز، قسما بالله البنات الا فحال تاكلي في شي جينواز. هانتوما شفتو كي كتجي اختي رانا ضايعة ضايعة ضايعة، هادشي اللي عطا الله. شوفوا البنات كي دايرة، شوفوا محمرة ما نقولش لكم، ما محروقاش ما داخلاش الطياب. هانتي شوف شوف شوفي كي كتجي مفشفشه مفشفشه يا البنات، الكريمة تتجي lisse كتجي كتحمق. ايوا البنات لو وصلتوا بالفيديو حتى لهنا ما تنساوش اختكم من like و partage مع الحباب والصحاب، وكنحماق عليكم اختي وتبارك الله عليكم.